بعشرة جنيه. قطعة بنص جنيه حلوة قوي. بتاعه كبير اهو. كبير. ما شاء الله. بتاعه تحته ايه؟ بجنيه. ده بجنيه. دوت عامل 20 جنيه. 20 جنيه. عشان اللي جاي مع القناة. حلو قوي قوي قوي. بسم الله ما شاء الله. عدد 48 قطعة. اتباع بجنيه ب 20 جنيه يعني مكسبه. يعني مكسبه بالصلاة على النبي. 28 جنيه حلو قوي. 20 جنيه حاجة بسم الله ما شاء الله. بتعرف تاخده ب 20 وتعرف توزعه جملة وتعرف تبيعه في محلك.